برشلونة يتوصل إلى اتفاق لتجديد عقد جوهرته. مفاجأة: السعودية تمنع برشلونة وريال مدريد من خدمات هالاند. ليونيل ميسي: برشلونة صدمني برفض التجديد وفاجأت نيمار بهذا الأمر. السماح لنيوكاسل بإنفاق 200 مليون استرليني في سوق الانتقالات. برشلونة يستبعد صديق كرويف من خلافة كومان. البلاوغرانا يهدد نجمه لهذا السبب. السلام عليكم أصدقائي ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم زيروسبور. قبل البداية أدعوكم للاشتراك بالقناة ودعمنا بالضغط على زر لايك، فزر اللايك يساعد على انتشار الفيديو ووصوله لأشخاص آخرين. ويلا نبدأ. كشف تقرير صحفي إسباني اليوم عن توصل برشلونة لاتفاق مع جوهرته المميزة بيدري غونزاليس لتجديد عقده. وقدم بيدري مستويات مميزة مع برشلونة في موسمه الأول، وكان عنصرا أساسيا مع الفريق ومنتخبي إسبانيا الأول والأولمبي في اليورو والأولمبياد. وترشح بيدري صاحب 18 عاما للفوز بالكرة الذهبية وجائزة الفتى الذهبي، الأمر الذي شجع برشلونة على مفتحته على تجديد عقده مبكرا. وبحسب صحيفة موندو ديبورتيفو الإسبانية فإن بيدري وافق على تجديد عقده مع برشلونة وسيمضي على عقد جديد لمدة 5 مواسم. وكان خوان لابورتا رئيس برشلونة قد تحدث أمس عن مستقبل أنسو فاتي وبيدري، وأكد أن المفاوضات تسير على الطريق الصحيح. كما أكد رئيس برشلونة أنه من المتوقع حدوث تطورات هذا الأسبوع بشأن مستقبل الثنائي بيدري وأنسو فاتي. جدير بالذكر أن بيدري انضم لبرشلونة مطلع الموسم الماضي قادما من لاس بالماس مقابل 5 ملايين يورو. علق الأرجنتيني ليونيل ميسي نجم باريس سان جيرمان على مفاوضات انتقاله إلى النادي الفرنسي في الميركاتو الصيفي الماضي. وفشل ميسي في تجديد عقده مع برشلونة بسبب قانون اللعب المالي النظيف بينما انضم لسان جيرمان في صفقة مجانية. وقال ميسي في حوار مع مجلة فرانس فوتبول الفرنسية: عدت إلى برشلونة لبدء فترة الإعداد، كنت أفكر في التوقيع على العقد واستئناف التدريبات بخطى كبيرة. وأضاف: اعتقدت أن كل شيء على ما يرام بشأن التجديد وأنهم ينتظرون توقيعي فقط، لكن عندما وصلت إلى برشلونة قيل لي أن تجديد عقدي لم يعد ممكنا وأنني لا أستطيع البقاء. وتابع: منذ تلك اللحظة بدأت أتساءل كيف سأعيد الأمور إلى الوضع الطبيعي. كنت محظوظا لأنني حصلت على اتصالات عديدة من الأندية وكان أحدها باريس سان جيرمان. وواصل: تلقيت عرضا آخر لكن يجب أن أعترف أننا توصلنا إلى اتفاق سريع إلى حد ما مع سان جيرمان. ولم يتحدث ميسي عن أي تفاصيل عن العروض الأخرى. واختتم: كان نيمار وليوناردو باريديس وأنخيل دي ماريا يسألونني بانتظام عن موعد انضمامي إليهم في باريس سان جيرمان على سبيل المزاح، لأنهم كانوا يعرفون أنني أفكر في البقاء في برشلونة، لذلك كانت مفاجأة عندما أخبرتهم أنني قادم إلى باريس. يستمر الحديث عن مستقبل النرويجي إيرلينغ هالاند مهاجم نادي بروسيا دورتموند وإمكانية الرحيل أو الاستمرار داخل ألمانيا في الفترة المقبلة في ظل صراع الأندية الأوروبية من أجل ضمه. ويضع ريال مدريد وبرشلونة هالاند على رأس قائمة التعاقدات الصيفية المقبلة وسط اهتمام من تشيلسي وقطبي مانشستر السيتي واليونايتد في إنجلترا. وكشفت تقارير صحفية اليوم عن مفاجأة نارية في مستقبل النرويجي هالاند وعائق انضمامه إلى برشلونة أو ريال مدريد خلال الانتقالات الصيفية المقبلة. وأكدت صحيفة ماركا الإسبانية اليوم أن الموسم الحالي هو الأخير لهالاند مع بروسيا دورتموند لرغبته في أن يكون المشروع الرئيسي في الفريق القادم الذي سينتقل إليه. الصحيفة شددت على أن الجميع داخل ريال مدريد يرون أن كيليان مبابي مهاجم باريس سان جيرمان هو قائد مشروع المستقبل حسب رؤية فلورنتينو بيريز رئيس الميرينغي، أو ينتقل إلى برشلونة الذي سيكون فيه ثنائية مرعبة مع أنسو فاتي وقد يكون هو النجم الأول وقائد المشروع، بالإضافة إلى ثلة من الشباب الصاعدين الذين تزخر بهم صفوف برشلونة في الوقت الحالي. وأوضح التقرير أنه بعد استحواذ السعودية على نيوكاسل يونايتد قد تكون أحد الأندية التي تغري هالاند. وقد أكد النرويجي من قبل رغبته في اللعب يوما بالدوري الإنجليزي الممتاز. ويرتبط هالاند بعقد مع دورتموند
حتى صيف عام 2024 مع وجود شرط جزائي بقيمة 75 مليون يورو يسمح له بالرحيل خلال صيف عام 2022. ويبدو أن الحديث مستمر حول استحواذ صندوق الاستثمار السعودي على نادي نيوكاسل يونايتد النشط بالدوري الإنجليزي الممتاز البريمير ليج بنسبة 100%. وتم تعيين ياسر بن عثمان الرميان معالي محافظة صندوق الاستثمارات العامة. تم تعيينه رئيسا غير تنفيذيا لمجلس إدارة نيوكاسل يونايتد. قررت إدارة برشلونة استبعاد أحد المدربين من قائمة الأسماء المتاحة لخلافة الهولندي رونالد كومان على مقاعد بدلاء الفريق الكتالوني. ووفقا لصحيفة سبور الإسبانية فإن إدارة برشلونة استبعدت روبرتو مارتينيز المدير الفني لمنتخب بلجيكا من قائمة المرشحين لخلافة كومان. وأشارت الصحيفة الإسبانية إلى أنه حدث اجتماع بين مسؤولي برشلونة في الأسبوع الماضي وشهد وجود أخوان لابورتا ورامون بلانيس وماتيو أليماني ورفع يوستي وجوردي كرويف لتحليل الأسماء المختلفة المطروحة على الطاولة. وأوضحت سبور أن معظم الحاضرين في الاجتماع كان لديهم شكوك بشأن اختيار مارتينيز لخلافة كومان. وذكرت أن كرويف الذي يتمتع بعلاقة صداقة قوية مع مارتينيز لم يدعم فكرة وجود المدرب الإسباني ضمن الترشيحات. كشف تقرير صحفي إسباني اليوم عن آخر المستجدات المتعلقة بتجديد عقد الفرنسي عثمان ديمبيلي جناح برشلونة. وينتهي عقد ديمبيلي مع برشلونة بنهاية الموسم الجاري ولم يتم التوصل إلى اتفاق حول التجديد حتى الآن. وبحسب صحيفة سبور الكتالونية فإن خوان لابورتا رئيس برشلونة يضغط على ديمبيلي لتجديد عقده بعد عودته من الإصابة. وأوضحت أن إدارة برشلونة لا ترغب في رحيل ديمبيلي مجانا في نهاية الموسم. وفي حال عدم موافقته على التجديد سيتم تجميده ولن يشارك في أي مباراة. وبالإضافة إلى العامل الاقتصادي يتمسك برشلونة بتجديد عقد ديمبيلي لما سيضيفه فنيا للفريق الذي يعاني هذا الموسم بعد رحيل ليونيل ميسي. وبدأت مرحلة جديدة في تاريخ نادي نيوكاسل يونايتد الإنجليزي بعد الاستحواذ على ملكيته كاملة من جانب اتحاد يتقدمه صندوق الاستثمارات السعودي. وأعلنت رابطة الدوري الإنجليزي الممتاز بيع نيوكاسل يونايتد 100% إلى مجموعة مكونة من صندوق الاستثمار السعودي وشركتي بي سي بي كابيتال بارتنر وآر بي سبور أند ميديا. وبحسب صحيفة ديلي ميل فإن إدارة نيوكاسل تستهدف ضم المهاجم الأرجنتيني ماورو إيكاردي من أجل تدعيم صفوف الفريق في الفترة المقبلة. وأشارت الصحيفة إلى أنه سيكون بإمكان الإدارة الجديدة لنادي نيوكاسل إنفاق أكثر من 200 مليون استرليني لتعزيز صفوف الفريق خلال السنوات الثلاثة المقبلة دون انتهاك قواعد اللعب المالي النظيف. وكانت تقارير صحفية أكدت وجود اهتمام من قبل إدارة نيوكاسل الجديدة بضم الأوروغواياني إديسون كافاني مهاجم مانشستر يونايتد بالإضافة إلى لويزي غاريث بالجناح ريال مدريد والبرازيلي فيليبي كوتينيو جناح برشلونة. ويحتل نادي نيوكاسل المركز 19 قبل الأخير في ترتيب الدوري الإنجليزي الممتاز بالموسم الجاري وذلك بعد 7 جولات برصيد 3 نقاط فقط. إلى هنا أصدقائي نكون قد وصلنا إلى نهاية النشرة. لمزيد من الأخبار لا تنسوا زيارة موقعنا زيروسبور.com رابط الموقع أسفل الفيديو.